خوت، السلام عليكم. هاد الرسالة خوت موجهة لواحد الشخصين بالضبط. كان واحد اسمه المهداوي، هذا الصحفي الإعلامي هذا، وكاين واحد سميتو المغودي. هذا المغودي تا هو راه هو محلل، تا هو إعلامي رياضي. دابا هاد الجوج بغينا نوصلوا لهم هاد الرسالة ونقولوا لهم هذيك القضية ديال قرينات البراءة قتلتونا بها الشريك. المهداوي انت دابا دويتي قلتي قرينات البراءة وجبدتي راسك وانت كنتي دايرها قد راسك في هذاك الوقت، مشيتي جمعتي الناس وهادشي اللي بان لينا حنا ما كاين لا دبابات لا والو. مشيتي خرجتي في واحد النهار اللي ما خلا يجوز له في التظاهر وتظاهرتي، عاد دخلتي لينا بالزبزافي. الزبزافي الله يفك سراحو تا هو دخل الجامع ودار واحد الحاجة اللي ما خصوش يديرها، وراه من تما بدات. ما تقارنش شي بشي السي المهداوي، بقى دينا قناة البراءة بحال حنا ما فاهمين. فاهمين، هاد الشعب المغربي تيبان لك ساكت راه فاهم. ما غودي تا هو دوالينا على قناة البراءة وقال لك انا في ذاك الوقت سعيد الناصري في كان قويا كنت انتقده، والان لما صار ضعيفا اصبحت احن عليه. فهمتي؟ قناة البراءة خوت باش نشرحوها راه هي كل متهم بريء حتى تثبت ادانته، حتى تثبت ادانته. اللي ما فاهمش هذاك المهداوي وهذا الخوت هذا المغودي بان قاضي التحقيق في المغرب فاهم هاد قرينة البراءة، فاهم حتى تثبت ادانته، وهو قاضي التحقيق بالشرطة القضائية وكيل العام الملك اللي هما يقدروا بموجب القانون والتشريع المغربي يقدروا يديروا التحقيق وتكون عندهم داك السلطة الضبطيه. هما يضبطوك، يعني هما غادي يتهموك وهما غيدخلوك بما وصلتي هذا القاضي. علاش اخونا المهداوي راه كاينين شي مجرمين هنا؟ اخونا المهداوي المغوتي راه اليوم معاك في المغرب، غدا يهز الطياره، يهز ال train، يهز الكار، يهز طوموبيلتو، يهز رجليه، ما تلقاش تلقاه في المغرب. alors هادو قارنات البراءة خوتنا يا المهداوي يا خونا المغودي، هذه سميتها اللي تحط في المقله تقلع، ما بقات فيها لا قارنة براءة لا قارنة ما عرفت شناهي. هذه اللي تحط في المقله وتقلع، والناس راه محطوطين في المقله وانت راك تتقلب عليها. يعني انت تناقش مهام قاضي التحقيق. حنا مغاربة اخويا دايرين الثقة في قاضي التحقيق اللي هو الغراق ديالنا. الغراق ديالنا تيشد بليديه وبسنانو، شد بليديه وبسنانو تتبين تحقق وتخرج، ماشي طلقك تبقى تدور ليا من هنا تشري هذا وتشري هذا وتشري هذا وفي الاخر تخرج. لا لا لا، قاضي التحقيق عارف اش خاص يدير. قاضي التحقيق راه المنصب ديالو راه فيه خطر دابا، منين هو دار هذا الفعل هذا ودخل مسؤولين كبار من حجم سعد الناصري وداك البعيوي، راه ما ساهلاش، راه جمعها غير الفم. وانت المهداوي تقارنة البراءة هو السير كلها، ونقولها لك من هنا، قارنة البراءة بالنسبة لواحد ما دايرش راه هي هذيك، بالنسبة اللي داير واللي غادي التحقيق جمع عليه، راه قاضي التحقيق هو البريد ديال القاضي اللي غيوصلو عنده في المحكمة، هو داك ال facteur اللي جايب ليه داك الدليل. alors هو قاضي التحقيق بان ليه الدليل، ما يبقاش يتعطل. وهادشي اللي خصك تفهم اخونا المهداوي، مبقاش تشرك لينا الخرطي، جبد لينا بو 20، واش بو 20 ما كنتيش عارف اش تيدير، غير تعدي على العيالات في هذيك راه تهمه بوحدها. انت واش تيسر لهادشي ولا تدخل سوق راسك المهداوي؟ سير كطرة ديال الخبز. انت المغودي ساكت على الحق، انت دابا في الحق راه خصك دوي. حنا دابا ما باغي حتى شي واحد الحبس، حنا اللي متهم وبريء راه غادي يخرج، هادي راه ما مناش. ولكن حنا راه مادام تنشوفوا قضية التحقيق دخل شي واحد لهذا، حنا حنا تنقولوا راه كاينه شي حاجة، يا في الاخر يا هذا يا هذا، يا اما غادي التحقيق غادي يجيبها في راسو، يا اما هذاك اللي تما كاينه. واش فهمتي ولا شي حاجة؟ فهمتي؟ ايوا خوتنا راه التعاريف كلهم وصلناهم لكم وريناهم لكم، ورينا لكم هذاك المهداوي هذا فيما يخص ذلك. اما باش ننهيو هذه الحلقة هذه، ومادام الامر متعلق بلطيفه رأفت، هي انا تنقول من هذا المنبر الناس اللي تيجبدوا هذيك السيدة بحال واحد الصحافي الله يعفو عليه تا هو، تنقول يا ودي المراة تزوجات، المراة طلقات، حتى المراة تزوج ستة، تزوج جوج، كاينه فنانة هي ماشي فنانة ما شغلكش فيها، قانونيا تزوجات وطلقات، ما دات معاه والو، سميتو العقد ديال الشقاق ما دات معاه والو. كان عزي كان بيض، وبنتها شهبه ما شهباش، هذاك شغلها. الناس هما يدخلوا سوق راسهم شي شويه، واللي غادي يخرج من فمو شي حاجة يعرف شي يقول. القضية راه ما ساهلاش، قضية فيها وفيها وفيها، ومازال وخرجوا وحدين اخرين. وحنا تنقولوها مع القاضي التحقيق ومع الدولة المغربيه، وبحال هكا غنقيو هذيك البلاد. وسيروا رجال الداخلية، الله يرضي عليكم، بينتوا لي هاد المرة وانا راضي عليكم. والسلام عليكم، وما تنساوناش من شي j'aime وشي commentaire، واللي بات لي هضرتي ماشي هي هذيك يقولها، ما يتعطلش. الصراحة راحه، والسلام عليكم.